FM، الكلمة ليك. D'entrepreneur ولا بذرة رائد ولا باعث المشاريع، ما نعرفش ترجمة شنو مرة أخرى أمال. بذرة باعث المشاريع ما طويلة برشا. Graine d'entrepreneur، محلاها كلمة graine d'entrepreneur. سعداء جدا باستقبال ضيفنا اليوم نزار زويت، مرحبا بك. مرحبا بك، عايشك وشكرا على الاستضافة. Alors Nizar, est-ce qu'on peut parler véritablement d'une graine d'entrepreneur؟ زعما نجموا نحكيو بالضبط على البذره كيفاش توجدت؟ عرفنا شوية بروحك ساعة نزار، شكونك انت؟ Donc نزار زويتن، 35 ans، ingénieur informaticien de formation. Donc, graine d'entrepreneur, bon, si on juge que 2 ans, qu'une graine met 2 ans à pousser, quand même, c'est, disons, une graine un peu développée, quoi. Ouais, oui. Voilà. Mais bon, pour tout parcours d'entrepreneur dans une start-up, dans la conjoncture actuelle, c'est normal à nos graines، بعد il va se développer، وبعد باش يرجع لل graine، ومن بعد باش يعاود يطيح تحت ال graine، وبعد يرجع لل graine، donc c'est en dents de scie، quoi. ال graine ديما موجودة على كل، البذرة ديما نعاودوا نرجعوا لها. اي، احكي لنا شوية على كيفاش نقولوها، le parcours، التمشي هكا نقولوا احنا، ال parcours، اش عملت، القراية ساعة نتاعك ومن بعد وخدمت شي. Voilà، donc القراية j'ai fait INSAT بعد ال bac. Donc j'étais la première promotion génie logiciel INSAT. اول متخرج بالعربية شنو G؟ GL، génie logiciel. Génie logiciel. Génie logiciel، voilà. Donc مش اول متخرج، mais احنا اول promotion، معناها كي تحلت génie logiciel في ال INSAT احنا اول ناس قراوها في تونس. Génie logiciel. Donc بعد هذا مشيت l'école polytechnique Sofia en Bulgarie، donc كملت l'ingéniorat وكملت ال mastère. Donc وبعد رحت لتونس خدمت، parce que être entrepreneur c'est bien، mais ça ne veut pas dire non plus être cascadeur. Donc لازمك تخدم شويه، تعمل un réseau، تعمل networking، تعرف les process تاع الخدمه، تعرف تعيش الضغط. يكون عندك تجربه ولا عندك. Exactement. Donc pendant 2 ans à peu près j'ai خدمت في quatre boîtes. تبارك الله. Voilà، donc لازم نقولوا شناب معناها. Donc, وبعدها j'ai monté ma première boîte qui était une agence de com depuis début 2009. عندها توا قبل الثورة. اي، voilà، exactement، qui existe encore déjà. و l'expérience majeure اللي هي، bon، اللي هي mon cheval de bataille actuellement. الحالي. Exactement، هي youppi.tn اللي لانسيناه en septembre 2013، اللي هو à l'époque c'était le premier centre commercial virtuel في تونس، يعني اول مركز تسوق افتراضي في تونس، اللي الناس يدخلوا له يشريوا منه en ligne et on assure la livraison معناها على الجمهورية كاملة في des délais assez réduits avec des prix promotionnels، donc voilà. هذوما المشتريات على الخط احنا نقولوا، donc c'est des achats en ligne. Voilà، c'est des achats en ligne، exactement. وشنو تبيعوا بالضبط en ligne؟ Justement، علاش سميناه centre commercial en ligne وما سميناش un site de deal ولا un site d'achat groupé؟ مركز تجاري فرد. Voilà، على خاطر au jour d'aujourd'hui معناها عندنا اكثر من 10 ولا 12 catégories de produits، معناها تلقى les accessoires، تلقى déco، تلقى informatique، تلقى électronique، تلقى les voyages، تلقى كل شيء. معناها معناتها هو منفتح على كان موجوده، باش نشجع وجود المواقع اللي كما موقعك انت التجاريه، لكن حتى لتوا كيفاش تنجم انت تضمن، شنو الضمانات اللي عندك في الموقع نتاعك؟ الضمانات justement، احنا en tant que protagonistes de l'e-commerce اللي مازلنا ماناش برشا، تلمينا مع بعضنا، عملنا une dizaine، une quinzaine de chefs d'entreprise dans le domaine de l'e-commerce. Et on a monté ce qu'on appelle au jour d'aujourd'hui la CEVAD. C'est le syndicat de la vente en ligne et l'achat à distance. Donc, نقابة البيع. Voilà، التجارة الإلكترونية والبيع عن بعد. الإلكترونية والبيع عن بعد. الهدف من هذا أن باش نخرجوا un label يتحط على les sites e-commerce باش يعرفوا انه ال site هذاك il répond للمواصفات اللي لازمهم يكونوا في site e-commerce في تونس. من سلامه. ولا على خاطر مشكلة l'e-commerce اليوم في تونس. من سلامه المعاملات، خاطر ال e-commerce انت كي باش تشري en ligne، اما باش تشري بال carte bancaire نتاعك ولا معناتها يلزم واحد يضمن. ان نجيو حكاية carte bancaire هذه. Mais au jour d'aujourd'hui مشكلة l'e-commerce في تونس هي الثقه. نخاف انا باش نشري، شكون قال بيجيب لي، شكون قال ما يجيبليش. وهي اساس المعاملات نزار، هو اساس المعاملات. التجارة مهما تكون، يعني تجارة physique والا تجارة هي physique و palpable، ويمس ال produit بيده يا ربي، معناها خلي باش يشريه من الانترنت وبعيد وما يعرفكش انت وين. يكون قطوس في سكاره. c'est exactement ça. نجيو لحكاية ال carte électronique. احنا اليوم نحكيو على التجارة الالكترونيه، mais en termes de chiffre d'affaires معناها ولا بالنسبة المعاملات اللي نقول لك 10% يتم الدفع معناها بالبطاقه البنكيه، و90% pratiquement c'est des paiements à la livraison. وقت اللي تسلموا، ولا وقت اللي تسلموا البضاعه. هذه dû à deux choses، معناها حاجتين: من شيره حكاية الثقه، ومن شيره le faible taux de bancarisation. معناها كي نعرفوا اللي 20% برك من التوانسة pratiquement عندهم des cartes d'achat en ligne، des cartes bancaires. 20% فقط، هذوما الارقام اللي pratiquement 20%، pratiquement 20%. donc حاجتين، mais ماشيين dans ce sens. فما تشجيعات، حتى توا سي نعمان قاعد il pousse sérieusement، سي نعمان فهري قاعد يدز sérieusement dans ce sens، يحب يشجع التجارة الالكترونيه. Ou plutôt on n'est pas en train de réinventer la roue، معناها حاجات موجودين برا 20 و 30 سنة تالي، نحبوا نرسخوهم في تونس ويوليو عادات ويوليو تقاليد عادية معناها. انتم حكيتوا مع السيد الوزير في justement حكيت الضمانات على مستوى ضمانات على مستوى المعاملات في التجارة هذه، خاطر احنا نعرفوا الناس تخاف من ال piratage، تخاف من ال hacking، تخاف ما واحد يدخل وياخذ لك عدد البطاقة البنكية نتاعو ويستعملها. معناتها est-ce que حكيتوا مع السيد الوزير على حكاية les garde-fous؟ Est-ce que ثما des garde-fous؟ كيفاش حكيتوش؟ Les garde-fous موجودين au jour d'aujourd'hui. فما des protocoles زاد. موجودين systématiquement، وفما des sociétés وفما بنوك اللي يتعاملوا بال notion de chargeback، معناها انا كشركة صار hacking، صار كذا، ما نتحمل حتى مشكلة وال client ما يتحمل حتى مشكله، الشركة ال intermédiaire اللي في الوسط هي اللي تتحمل حكاية ال chargeback هذوما، que ce soit le remboursement client ولا le remboursement fournisseur. Donc معناها y a pas vraiment un risque في تونس بتاع paiement en ligne، juste ترسيخ عقليه. يعني اذا العقلية وصلت ترسخت، على خاطر انت في بيروك تو نعرفوا بوقات الخدمة من 8 ل 5 ونص، حتى وقت تمشي للبنك باش تجيب الفلوس ما عندكش réellement. وحتى العمليات ولات تقع بيدها عن بعد. صحيح. يعني نعطيك فكره، سامحني، انا نقرا في مجلة اقتصادية فيما يخص البنوك، واحدة شركة كما Société Générale باش تقلص من عدد الفروع البنكية نتاعها. علاش؟ على خاطر جاو يعملوا في احصائيات يلقاو انه تقريبا 47% من الحرفاء يمشيوا مرة في الشهر يمشيوا للبنك، البقية بكل. في فرنسا تنجم تاخذ un crédit à distance، عن بعد. Exactement، c'est exactement ça. مازلنا بعد شوية احنا على هذا يكون. لا، مازلنا بعد شوية. للقانون يمكن طلعتش عليه انت نزار فيما يخص التجارة الالكترونيه. مازال مشروع قانون، مشروع قانون. عندنا قداش نحضروا في معناتها مشاريع، وبعد يجي حد اخر، وزير اخر، ويحط لك مشروع اخر، لكن سي نعمان قال باللي هو باش يتركز. في برنامج الحكومه، déjà هذا برنامج انتخابي من اللي voilà 2016 باش يكون فما قانون متعلق بالتجارة الالكترونية في تونس. قداش عندك من موظف يخدموا معك؟ القدرة التشغيلية نتاع القدرة التشغيلية اللي مش كبيرة في المؤسسات اللي هكا، ما تشغلش برشا ناس بصفة عامه. Normalement. Direct ولا indirect. Normalement اذا نحبوا نحكيو على خدمة dans les règles de l'art وكيما لازمها تكون، ونحكيو على موظفين monotage، كل واحد يخدم في خدمته، normalement لازم نكونوا ما بين 9 و10. Au jour d'aujourd'hui, déjà pas mal. Au jour d'aujourd'hui, on est entre 5 et 6، وكل واحد يزيد من عنده pour des raisons purement budgétaires، معناها parce qu'on peut pas s'offrir 9 و 10 خدامه au jour d'aujourd'hui. Donc كل واحد، ونشكر l'équipe déjà يسمعوا فينا. نحييهم. نحييهم، exactement. Donc كل واحد يزيد من عنده، كل واحد يخدم في خدمة ساعات زايدة على خدمته هو، باش تكبر الشركة وتكبر معاهم وتكبر بهم. انت تنجم انت تنقل البضاعة مثلا؟ قاعد ننقل في البضاعه. Voilà. وقت اللي لازمني ننقل بضاعه، وقت لازمني نغلف les colis، وقت اللي لازمني نجاوب على التليفون في ال service client، وقت اللي لازمني نكون انا ال web designer ونحضر. Pluridisciplinaire انا الانسان. Multitâche. تقريبا. Non seulement pluridisciplinaire، اما هي حاجة ايجابية خاطر هي تنم على معناتها التواضع على مستوى التفكير. هذا التفكير اللي ما عندناش احنا في تونس، تقول معناتها مهندس لا لا، انا ما ننقلش بضاعه، ما نسوقش. معناتها هذا يفرح انه معناتها شباب بماستر، معناتها ب licence، بالشهائد نتاعك انت. يقول لك انا نخدم كل شيء، المهم انها مؤسستي تقدم وتفرض روحها في السوق. Le fait d'être entrepreneur ولا directeur général, c'est pas une carte visite, une cravate. Voilà. C'est pas un travail col blanc. بالعكس، اكثر ناس يخدموا السبت ويخدموا لحد، خاطر في اخر الشهر، كيما بكري حكى سي منذر على المسمار في حيط، après tout مش يجي متاكد باش يلقى يجي le 30 du mois. لا لا، l'entrepreneur ماذا بيه ما يخممش على الاجر بتاعه من الاول، mais لازم au moins يضمن الاجر تاع الناس اللي معاه، الناس اللي يخدموا معاه. Exactement, parce que هو la locomotive، mais مش معناها هو قاعد في un char وناس تجبد بيه، قاعدين يجبدوا مع بعضهم. Donc هذه فرصة منذر باش نحكيو على اصحاب المشاريع انتم توا، معناتها الشباب، لكن باش نقولوا معناتها خاطر ثم فكرة عند اللي قاعدين نرسخوا فيها واللي رسخناها malheureusement عند الشعب التونسي، تقول باللي المقاول راقد والفلوس هابطة عليه وهو قاعد يستغل في العباد، وهذيك هو المقاول. معناتها الفكر على باعث المشروع هو هذا، باعث المشروع هو انسان يخدم، ما يرقدش الليل، يخمم على الشهري، يخمم على ال fisc ويخمم على ال CNSS. Donc يلزم الناس تعرف باللي راهو بعث مشروع مش سهل. هذا يلزمنا نعرفوه، وانت المثل مثل حي على هذايا. مش هو نزار واللي كل ان شاء الله باش تستضيفوهم كلهم يكونوا امثلة مش سهل، مش سهل، mais ما لازمهمش يخافوا non plus. Voilà. راهو كيما صغير، كي جبته من الاول، العامين الاولانيين مش تتعب معاه، تقوم في الليل، ترضع، تبدل couche et cetera، mais une fois كبر c'est معناتها تقول انت 5 سنين تولي عندك مردوديه، معناتها تامل انه هو اي واحد حل هو اي واحد باش يحل nouveau projet لازم تكون عنده une stratégie, une vision sur 5 ans. Donc من الاول اذا هو il a les pieds sur terre, donc ال prévision تاعو انه العامين الاولانيين ما نقولش il va galérer, mais فما صعوبات. C'est normal. باش يحقق مرابيح في العامين الاولانيين. ما لازموش يعمل، كان جاو tant mieux. Mais ما جاوش، ال business plan نتاعو يلزم يكون في العامين الاولانيين très prudent. هذاك علاش باش نحكيو بعد. ويكون agile à travers des itérations يتبدلوا au fur et à mesure، معناها ماهوش voilà. هذا اللي يعطينا justement باش نحكي مع بعد لحظات مع كانت معنا عفيفة علمي، coach. امال، تو يظل باش نتعداو للجزء الثاني، لكن كلمة اخيرة لل grand entrepreneur نزار، كان عندك تعليق اخير قبل ما تفارقنا؟ Merci beaucoup على l'invitation. ان شاء الله الناس اللي سمعونا خذاو اكثر ال côté ال positif تاع l'entrepreneur. وهذاك بيت القصيد راهو. معناها ما يخافوش كي نقولوا راهو فما صعوبات من الاول وكذا، راهو mais لا، هما c'est une aventure humaine, c'est une aventure humaine. راهو باش نبداو متفقين، راهو اللي يخاف من الصعوبات نقولوا من الاول مش لازم تمشي تعمل مشروع. لا لا، وحاجه اخرى، حتى في ثقافتنا احنا الاجتماعية موجوده. يا اخي علاش يقول لك اللي ما يشقى ما يلقى؟ معناتها حاجة طبيعيه، انك باش تلقى يلزمك تتعب. Et on n'est jamais mieux servi que par soi-même. خاصة أنه ثقافة العمل قاعدة تتلاشى وتتلاشى وتتلاشى. يعطيك الصحة. En tout cas احنا هذوما بذرة المبادرين. شكرا على قبول الدعوة. يعطيك الصحة، شكرا. إن شاء الله بالتوفيق. Cap FM، الكلمة ليك.